السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء المطر بيشتي عندنا الجو، هنقول اللهم اسقينا ولا تجعلنا من القانطين. الله سقيا رحيما ولا سقيا عذابا، ولا هدم ولا غرق والطف للجميع. يا رب الشتاء يكون خير وسعادة علينا يا رب. قولنا الدنيا بتشتي عندك ولا لا؟ الدنيا بتشتي في الأجواء كده، مناطق زراعية. كلنا يا رب نقول دعاء المطر، وندعي على كل مسلم ربنا يشفي كل المسلمين يا رب، ويزيح الغمة يا رب، ويرفع البلاء عننا يا رب. يا رب كده يا رب. يلا نسيبكم بقى في رعاية الله. تابع بقى الفيديو. انا بحب في حبايبي بيحب المنظر ده، هسيبهم يشوفوا المنظر ويتابعوه. مع السلامة. بمناسبة المنظر اللي انتي بتحبيه ده، حطي بقى لايك واكتبي لي في التعليقات ايه رأيك. يلا كل من شاف الفيديو ده يا رب يدعي لكل المسلمين، ويدعي يكبر بخاطر كل مسلم يا رب، ويزيح الغمة يا رب.